بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو
وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو
وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون